لابسه كنت لاباس بخير، عاقلة كلشي بخير. صباح الخير عليكم متابعين ديالنا العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، مزيانين؟ نهار جديد جا. شحال الساعة دابا؟ 7:30 ديال الصباح. الحداقه اليوم كما كتشوفوا تبارك الله وسط النبي. الحباب ديالي وصلوا على سلامتهم، راه مشى السي حسن يتلاقاهم على سلامتهم ساكنة والله العظيم. انا فرحانة ما قدرتني فرحه، والله ما نعس اليوم في الليل بالفرحه، والله ما نعس. المتتبعين الحمد لله والشكر لله. نعمه ملي كيجيو عندك عائلتك وحبابك، وهذا راه نعمه من عند الله، والله انا ما قدرتني فرحه. المهم انا وجدت لهم ها هما التميرات ومعمرين بالكركاع الحليب، ها الريحة باش نستقبلوهم لالا، حيت كاينه معاهم واحد العضو اللي اول مرة يجي عندنا، وكاينه اينا اللي توحشتوها يا اغلى متبعين. وهذا جابتو لي الجاره ديالي مسكينه البارح، خليتو ليهم دابا باش يشربوا الحريره. شوفي يا سامية، ها هو ديال الشريحة كما كتشوفوا. وجدت الكيسان، درت البراد ديالي كتشحر، وهنا كنوجد الفطور المتتبعين. ها هي درت الكيكه هنايا كانت البارح اللي شيطه ليا فاش كانوا معايا الناس. وعندي هنايا الزبدة بلديه تبارك الله، وعندي كاشير، confiture، ال fromage، الزيت، وعندي مسمن خرجته من الفريغو ها هو خليته هنا يتسلق شوية، وكرواسه تبارك الله، ودرت الخبز. مانيش راه شريت ليهم ولا ها درت ليهم هذا الكومير. خديجة اختي كيعجبها الكومير، انا بديت كنقول لكم العنصر بالعنصر، العضو بالعضو في هذا الفيديو. خديجة اختي كيعجبها الكومير، جبت ليها العضو الاخر ما تقوليش، خليه. ياك. ودرت الخبز ها هو تبارك الله، ها درت الخبز ديال المقله هو سخون ومغطي بالشط السخونيه الحداقه تبارك الله، والله العظيم الا قلت لكم. ها هي 8 النيشان دابا، ودرت ليهم حرير ديال الروز، ها هو حريره بمطيشه والروز. صافي دابا غنهرس البيض ديالي، بيضة نقشرهم. هذا الشوكولاط، هذا الجبن جبت الوالدة كيعجبها الجبن تفطر بها مسكينه، حيت نتوما عارفين السكر كتاكل غير الزيت والزبده وداكشي داكشي الحلو كامل، مثلا بحال العسل بحال الشوكولاط بحال داكشي كامل ما كتاكلوش، وما نحرموهاش. جبت ليها الجبن راه فيه كلشي، كيعجبها الجبن. دابا صافي دابا غنقشر حي البيض سخون سامياتي، ودرت حكه القهوة ها هي. عقلتي داك الجبن اللي كنتي شريتي شحال هادي فيه الثومه، ما حملتيه لا انت لا انا لا ماما لا بابا لا صفا، والله ما عرفت بنتي كلينا ما قلنا ما كليناش، ياه ما كليناش وقسم تتلاح. بوطه صغيرة ولا كبيرة؟ كانت واش ما كنتي شريتيها كبيرة. كبيرة. انا اصلا ما عنديش مع الجبن، توحمت بمروان، كنت توحمت على الجبن عجبني، وجاب لي باباك طاسه بحال هادي وكليتها بمعلقه، كليتهاش بالخبز، سرطها عرفتي شنو هو سرطها، جابها لي في العشية ما باتتش عندي النهار كله، حطها حدايا دوزت بها العشية، كناكل بمعلقه كناكل. صافي ملي كملتها قلت له الغد ليه، قلت له انا دابا نفطر جيب لي الجبن نفطر به، زعما راه غناكلو مع الخبز. جابوا لي غير حليت ديك الطاسه، دربتني ديك الريحة الزفوريه من ديك الجبن، صافي كرهتو لحد الان ما كناكلوش. دابا ما كيعجبنيش الجبن. الفرماج ناكلو، الفرماج الاخر مربع ناكلو، الفرماج الاحمر ناكلو، الا الجبن بيني وبينه غير الخير والاحسان والله العظيم. انا كنت شريتي فيه الثومه والبصله، ويلي ويلي على مذاق كان فيه، هاي هاي على مذاق كان فيه. عامر فيقت ساميتي اليوم بكري ياك؟ ساميتي بكري ماشي مشكل، نمشي نعس. وعاد قارية مسكينه في العشية والله العظيم غتشد كاع الكاميرا، ما كانش يشد ليا الكاميرا بين ما يفيق مروان يشد ليا بالنهار. الا بغيت نشارك معكم شي حاجة نفطروهم بعدا. دابا البيض درت غير هاد البيضات، نتوما عارفين البيض الصباح صعيبني، جايين ساكن الطريق ضايخيني خصهم ياكلوا البيض. المهم قلت لكم المتتبعين ديالي سميتو والله ما قدرت نحاول كنخرجوا ندخلوا في الهضرة. صافي قلت لكم هذا سميتي دابا غنشد الكاميرا نفطرهم دابا، كلشي غيمشي ينعس، غنفطرو غيمشيو ينعسو مساكن محنين. غتجيبوا ليا لاله حفصة جاية مسكينه راكبه الطوطه وجاية عند خالتها، هبطوا يلا نعسو. الطوطه فين كتقول لها الطوطه، قالت لك خديجة غير ركبوا البارح، قالت لك غير ركبنا، قالت لك كيزيد الكار، قالت لها يلاه ننزلو نعسو نينيو، غير تعشاو كتقول لها يلاه ننزلو نينيو. وصافي واقيلا عرفتي شنو المتبعين، بلا ما نخلي حتى يجي وراه غنحطو الطبيله ديالنا، نحط كلشي باش ملي يجيو غنجيب البراد، خلي البراد يتشحر ونجيبو باش ما يبردليش، حيت اصلا اتاي في الطرموس. حسن مشى يجيبهم، والسي الحسين حتى هو راه داه باباه معاه. قلت لكم المتبعين هادشي الحسين، شوف الدراري مروه، السي مروه راه ناعس صافي فرحان ملي غيسمع خالته جاية وحفصة جاية. واللي جاية معاهم حتى هي مرحبا بهم، يا مرحبا. هذا نهار كبير غنقولها لكم، علاش غنبقى ساكته؟ ضرني قلبي، خصني نقولها لكم والله العظيم. يلا سيدي نقولوها لهم ساميه. صافي قوليها. نقولوها. قوليها. نقولوها ولا نسكتوا؟ قوليها. ولا نسكتوا؟ لا هضروا ولا نسكتوا؟ نقولوا السلام السلام على رسول الصباح. هذا قلت لكم نبقاو نقولوا السلام السلام الصباح، هذا مستبين. دابا نقولوا السلام السلام تيفيقوا الجيران، دابا بلا ما نقولوا السلام السلام تيفيقوا الناس، ونقولوا السلام السلام على المستبعين. كيما غنخليها في الصينية باش ندوروا لهم الحريره والخبز وداك الشيء، تيفطروا على حط الطبيصه، كل واحد يحط له الطبيصه قدامه. قلت لكم المستبعين جاية معاهم لاله ولا لا ولا لا ولا لا، جاية لاله اميمة لاله العروسة ديالنا الغزاله. المهم انا فرحانة بهم والله العظيم. جاية ميمتي الحبيبة إنا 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 داري عزان بزاف. هاد الشكل دادو ميمات الناس ما يمكنش. جوج ضياف. لا لا ضيفه وحده اللي جاية اول مرة. ما يمكنش مروان فتاح وما نمشيوش عند فاطمة، ما نمشيوش نشوفوا مروان. كانوا مساكن جايين حتى الغدا وساعة قلت لهم غدا عندي الضيوف، عندي العيالات وهذا كذا، تلقاو معاهم نيشان غتبقاو تقيلوا ناعسين. قالت لا إنا يلاه هو نسقر هو ساكن البارح. هاد الفيديو راه غنصورو دابا وغنحطو اليوم ان شاء الله، اليوم السبت كنصور معكم دابا الصباح، ملي غنكملو غنحطو معكم. قلت لكم انا وصبيان، قلت لهم ان بلا يكونوا الضيوف نهار الاحد حنا غنقيلو ناعسين. قالت لا انا كنطيبها. شوف حدا قال لي حدا قال حدا والله العظيم نطلع مع الفجر نطلع الحرير كيطيب. الزيفات ما نعمروش دابا، ندير هاد الكرواسات تسخن، جابها ليا حسن والبارح ودرتها في الفريغو، شدها سميتو كتعجبها خديجة، كتعجبها كرواسه. عندي مسيمنات. قلت لكم نوض طيبت الحريره وعجنت الخبز صافي، ودرت هذا وعجنت الخبز وخليته كيطيب، وطيبت عجنت الخبز خليته كيحمر، طيبت الحريره وحاطه كلشي حدايا صافي. دابا حتى الخبز حمر طيبته صافي، فطرات مشات جبت ليا الكومير. ايوا المهم انا فرحانة بهم اليوم، ما قداني فرحه. انا ملي كيجي عندي شي واحد والله الا كنفرح من القلب، اقسم بالله غير براني كنفرح. عساك عائلتك وحبابك وخوتك وميمتك، هذيك هي الفرحة الكبيرة. نشوف اخي هما خالتك نشوف هي. الو الو هاتي دعي حسن اخو كنتي d'accord. ايوا صافي يلا على السلامة، يلا سير يلا يلا صافي. راه هما نزلوا، قالت لي راه حنا نزلنا، راه عمي حسن طلعنا نطلعوا دابا. ايوا المهم على سلامتهم ويجيبهم على خير يا رب العالمين. صافي حرير ما غنعمروش دابا باش ما يبردليش. صافي ديت داكشي كامل، هي كانت حتى الحرير داكشي حطيتها هو تمايا. قلت لكم المتتبعين كنفرحوا غير مع البراني، حيت علاش اللي جا عندنا قال لك الا دخل دارك دخل عارف، وما كيبقاش براني ما كيبقاش هذا. والحمد لله والشكر لله. دابا ان شاء الله باذن الله هادشي باش غنستقبلوهم ان شاء الله. نستقبل العروسة اول مرة جات عندنا، مازال خديجة اختي راه جات وجات هذيك مورا الدار، والدار العروسة ديالنا. نشوف عريساتنا لا مرات الحسن خويا لا مرات ابراهيم خويا، كنحسبهم وحدين من خديجة، حتى انا في اللاجر كبيرة عليهم وكبير هو الله، كنحسبهم كلهم خواتاتي الصغار، وكنحضن عليهم بثلاثة بهم، وعندي عزاز بثلاثة بهم، وحتى والله ما كيقدوا عليا، ما كيخسروا لي خاطري، ما كيخسروا خاطر الولاد. اقسم بالله داك النهار حبيبه مسكينه قالت لي توحشت تصافات بقات بلاصتها، حيت من الليل العطلة كلها دوزتها معاها. عرفتي ملي دوز عندك شي واحد العطلة في الدار كتصبع عليك كتمسي عليك كتجلس عليك متفارقه معاه. قالت لي توحشت تصافات كندخل البيت ديالها فين كتنعس، قالت لي كتبقى بلاصتها والله العظيم. خويا تا والله يفرحوا بوليدات ولا السي امين الله ضحى لا اسيا ماما حال غزاله ديالها تفرجت في هذا الفيديو. كنفتخر بكم بزاف كولاد خويا، وكنفتخر بخوتي الحمد لله والشكر لله. ما كيخسروش ليا خاطري، ما كنخسرش لهم خاطرهم الحمد لله والشكر لله. الخا واحد هاد الدنيا اللي عنده خو يتهلا فيه، اللي عنده مرات خو يتهلا فيه. تكوني احسن اللوسه توقفي مع مرات خوك، تهلاي في مرات خوك ومرات خوك تهلا فيك. راه الدنيا هنا كتبقى، ما يكونش الحساب بيناتكم، ما يكونش الغلال بيناتكم، ما يكونش. انا غير كنوصي وكنهضر وصافي، سمحوا لي ما ديروش مني قلت الصوب والله القسم. انا اللي في قلبي كنخرجو كنعطيه لكم. انا المهم اللي في قلبي هو هذا. انا عيرات خوتي بعدا الحمد لله، عندي خديجة الصغيرة وعندي اميمة الصغيرة وعندي حبيبه كبيرة شوية عليهم. المهم هادو ثلاثة بهم عندي عزاز وغاليين. ملي كنكونوا هكا في البلاد عند الوالدة كنبغيو نمشيو شي بلاصة كنجرهم كاملين، زيدوا قدامي ما يقولوش لا مساكن كيزيدوا، حتى هما غاديين شي بلاصة كنجروا كنمشيو كاملين. والمهم مرحبا بهم، 100,000 مرحبا. واحد الشيء اللي كاين واقيلا بلاتي تنحطوا كلشي ونستقبلوهم. يلا المتابعين، المهم ها هما وصلوا. راه هضرت معايا خديجه، قالت لي حنا ضاربين الدورة في هنا الدورة في ولاد حمو، داخلين خارجين من ال chantier، المهم خارجين من الشارع. قالت لي حنا وصلنا. المهم المتابعين، كما كتشوف مازال خرجوا، بلاتي تدور الطوموبيل، تدور. تكون انا راكبه القدام، واخا تشديهم من هنايا ما تبانش. المهم واخا تكون انا اللي راكبه القدام، غدوري الكاميرا باش يشوفوهم المتابعين. ديك الساعة غتبدا البال مع التصوير، كنشديهم غير من سامعه كتنقز، باينة الفيديو ديال ما يتصور ما والو. لا لا، راني مصوره. مصوره. جابره. بلاتي شوية بين ما يدوروا. يلا يلا المتابعين، هم وصلوا، راهم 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 راهم. متو ولا حييتو ولا مازال؟ ساكن من 10 د الليل هما في مينتان كيتسناو في واحد البرد، واحد البرد فيهم البرد مساكن. إننا عندك. صافي بحال هارين حفصه. ها. بابا، نقص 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 نقص. هذا في الاخر طرح هو. حفصه، جري جري جري. عليكم السلام، لا لاباس بخير، على السلام، كل لاباس بخير، تعال. هبطيها. ماشي بخير. هبطيها. واش تروح انت؟ كتشرف انت. بسم الله بسم الله. ساميه، سكتي، هو شوية واقيلا راها يا كوبرات هذه. ها انا شديكم تتسلموا ولا شديني تنسلم؟ يعني جابرك. على سلامتكم، واش تموتوا؟ مرحبا بكم، مرحبا بكم. حفصه، يا مرحبا حفصه، مرحبا مرحبا زين. خذي حليبه، خذي حليبه، خذي حليبه، يعني خذي حليبه خالتي. لا حليبه حليبه، خذي حليبه، خذي حليبه، خذي حليب، خذي التمر، هاك خذي التمر. هالطم شنو هادي؟ شنو هادي؟ حيد لي قريع، ها حيد لي قريع، حيد لي قريع. التمر هادي، التمر، كلي التمر. صافي مسكينه، طفقت من اللي وغرض كاينه. غنسلم ديال العروسه. نعم، مرحبا مرحبا مرحبا. زيد، اجي اجي يا بنتي، مرحبا بكم. خذي. حبيبتي كبيتي. خذي. كبيتي. لاله اميمه، خذي حليبه، خذي خذي خديجه، خذي اينا. نشربك هانت. اسي أو غير في الصينية، اسي الكاس، اسي الكاس التفيت، سي غن كذا، سي طفرقه، سي حفصه، سي غن الحليبه، سي كلشي الخيران. انت حفصة لوها فرحانه، هاي ركبتي الطوطه ديال خالتي. ها يلا. صافي، دخلوا، مرحبا تحلب بكم. بحلوفة. سير عند آخر مرة باباك. تركب. دير ال bagage، دي كاميرتك عند باباك، سير خليهم يحطوا، سير يلا. باشي كلمه. دابا صباح الخير، كلشي مزيان في الطريق، كلشي هو هذاك، في امان الله. ما متازيك الصباح ميس كله تسجيل يقال حظك الصباح، هاي تقي مارك الصباح صغير، كلشي بالخيرين. بغيت نعرف خالتي كي دايرة هزو هادشي. بلاتي نسبقك، بلاتي نسبقك. تسبقيني. سي. الله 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 الله، صافي وقيله لا باقي. ديري لنا هنا، دابا حيدت القش ديالي، ديري لنا، كنولي ندير القش ديالي هنا كنحتاج. صافي. زين، اغرض. هاي قالت لك بغات كيكه، هاك عطيها كيكة حسن لحفصتي. ايوا المهم المستبين، كيما كتشوفوا الفطور ديالنا، مرحبا بكم وقبلوا على فطورنا. راه جبت لك الكومير، عرفتك عزيز عليك الكومير، مازال ماما ما عارفاش. لا لا لا. واش كيعجبها ولا لا، واخا عجبت الخبز وكان الملوي، قلت لها بلاتي نجيبو خديجة الكومير. انا كيعجبني. خديجة تصيح الخبز ديال الدار، تصيح كلشي، تاكل الكومير. شنو بغيتو؟ قهوه، اتاي؟ انا بغيت القهوه. قهوة مخلطه. القهوه. شنو بغيتي؟ قهوه؟ لا، ماما. ماما ماما باغا قهوه، انت عارفه ماما كاش كتشرب. ماما. انت شنو بغيتي، حليب ولا قهوه؟ اجي حفصه. انا باغا عند ماما. يلا سير دار ماما. الفويت اول حليب وقهوة. مال هاد الترمو هذا؟ مالو مسكين؟ كيف ما عرفنا البابا. المهم على سلامتكم، كيما شفتوا انا فرحانة بزاف، ما قدرتني فرحه. هم مرحبا بهم، يا الف مرحبا، ويقبلوا على هذا الفطور هذا اللي وجدت لهم. هذا الشيء اللي قصوا الله، هذا الشيء اللي قصوا الله، يقبلوا عليا ومرحبا بهم، غيفطروا ان شاء الله وسيروا ها. بابا راكم شي نعسه. كيكه. يفطروا دابا ان شاء الله ويمشيو يضربوا واحد النعسه. انا غندير لها الغدا ان شاء الله باذن الله، هما ينعسوا يرتاحوا. يلاه نمشيو. كرا تيعمر خصن طار كرا طلب الله. ناس كرا عمر خصن طار كرا طلب الله. كيان النعاس. البيت يتقلب بلاصة الحسين تي مروان. القهوة. واش القهوة؟ بردوها. هاي هاي قهوة بردوها لي. يلا المهم تهلاو في راسكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله، تابعوا معنا يكونوا فيديوهات زوينين معكم ان شاء الله. السلام عليكم. مع السلامة.